السلام عليكم البنات. اليوم جبت لكم فيديو جديد فيه نشاط، فيه حيوية. شوفوا، جات الويكاند غير غبرة على داك ما درت فيها والو تقريبا. بصح نهار الحد كي جيت على بالكم كي يشوف هذيك الغبرة الواحد يتضايق، ما قديش تشوفي روحك كلشي مسخ صاي نوت ديريكت. شايله انايا نهار السبت درك الغبره كي راحت السبت عشيه صاي كانت الحيه مليحه وجاتني السباله. روحت عمرت الماء، غسلت القش وعمرت الماء وسيغت. شوفوا كيما راكم تشوفوا، غير مسحت كيما نقولوا التراب والاخر كاع سيغت كل شيء. ووصل لحد كي جيت كيما راكم تشوفوا راني كل شيء معمراته، خاطر راني معوله نغسل التيوق نغسل كل شيء، نقي الغبره ما نخليهاش. دونك انايا غير مسحت كيما راكم تشوفوا راني كوزينه نقيتها وغسلت القش وخلاص. والشمبره اللي نرقدوا فيها من بعد نروح نقي صوالح الاخرين. صاي شيلات كيما راكم تشوفوا كلشي راني منقياته. والحد كيما راكم تشوفوا كي جيت القش كان منشور قلعته كاع حطيته كان ناشف ودرته في سله وخليته مازال ما طبقتهش. وروحت هنايا للصاله، روحت هنايا نقيت كما تشوفوا الحيطان كاع كلشي ولا غبره تعرفوا. ايا هنايا روحت لفت الصالو وقلت نغسل داك الطابي لخاطر ولا حاله. روحت هنايا لميت الصالو تاعي كاع، لفته كما تشوفوا هنايا في طوابل عندي هنايا وخليتهم بجهه. وبديت قلت نقي نغسل التيوق ونغسل الطابي. كان مسخ شويه وزاده الغبره. صاي كي تشوفي الغبره كيما هاك ما تقديش. قلت انا يا مادام جاي العيد والاخر كاع اللي قليل نقي كل شيء. كيما راكم تشوفوا معايا رفدت كاع الفراش، كاع رفدته وروحت ونقيت قلعت الرتيله الغبره في الحيطان كيما راكم تشوفوا معايا. وعندي الحد كيما نقولوا كي جيت عشيه كي جيت نط لصبالحي قلت معليش الطابي نخليه وغدوه من داك نشره لازم نقي. درت هنايا حشايه شويه طعام كما تشوفوا هنا البوال راني مطفيته وكاع راه قاعد هنايا. راني خمم نشيله كاش حاجه نغطيه ولا نقلعه والله ما على بالي كي غادي ندير له. المهم كي درت حشايه درت طعامي فور وجيت هنايا عاودت، كان شويه برد حليت هنايا الثقه وعاودت قعدت ننفض في داك الطابي. قلعته هنايا هكا كاش وسخ كاش تراب على خاطر داروا في حاله ولادي باللعب والاخر مشتاهم وسخ كيما خليتهم يلعبوا. قلت كي نديروا لنا غسله كيما راكم تشوفوا قلعت له كاع داك الوسخ ورفدته. وهنايا باش نقي هاد البلاصه حتى غادي نغسل غير هنا غير في هاد الصاله. نقيت صلحت وقست الماء وسيغتها كيما نقولوا نقيتها باش نحط الطابي عليها ونغسلها من جديد. فهمتوني شيرات؟ هنا المهم قبل ما ندير روحت غسلت الثقه. شوفوا غسلتها درت الرغوه وقعدت نحك بالمصلحه كما كنتوا تشوفوا معايا. هذوك كسموه الزداشاني غسلته بالحبيله وقست عليه الماء يتنقى يولي يشعل تعرفوا شيرات. المهم قست الماء كي عمرت الماء وكانت مازال السباله تسيل. عمرت الماء وكاع وعندي سباله قلت من سوا نغسل الطابي. كيما راكم تشوفوا هذه هي المراه لازم عليها تتنوض نوضتها كيما هكاك تجيك هذيك الحاله تبغي تنوضي تنقي كل شيء. راكم عارفين شيرات. هنا المهم الطابي ها ولا وينه قست عليه الماء غسلتها بالشيته ومن بعد جيت هنايا بهاد لابروس غسلت البلايص اللي يكونوا ما تنقاوش مليح اللي تحكيهم غايه غسلتهم بهاد لابروس صغيره ومن بعد شللته وجبدته كما تشوفوا راكم نشلوه ونشللته وعاود ومن بعد روليته وخليته يكطر في الليل خاطر انايا هذه مع المغرب وانا نغسل الشيلات. المهم روليته وخليته يكطر وغدوه من داك عاد انشرته. صاي شيلات الصباح كي نط نشرته هو الاول ومن بعد روحت لبست قشي وروحت نخدم. المهم شوفوا كي الثقه كي ولات دايره. شوفوا ما شاء الله كلشي تنقى والله لا راحه نفسيه ما كاش كيفها كاع. صح فيها تعب بصح والله لا تريح الوحده سيرتو ملي تشوفي هكاك الوسخ ما تقديش. شوفوا هنايا كي نشرته غدوه من داك كان قاطر وكاع فيه غير واحد شويه تاع ماء نشرته نشف لي. كانت شميسه نهار زين. من بعد هذيك الغبره جات نهار شابين. ومن بعد كي جيت فطرت هذا هو فطوري. شوفوا غير شويه طعام من ديك كان باقي شويه قليت حبات بطاطا شويه دلع والخبز والحمد لله. هذه هي على خاطر كنت تعبه وكم عارفين وجايه من الخدمه اللي نلقاها قدامي نقدر نديرها هذه هي. الحمد لله يا ربي.
بغيت واحد الاخت قالت لي باللي زعما شايله كيفاش شريتي المصروف وما شريتيش مواد التنظيف. لا شريت اختي، قلت لكم روحوا شوفوا التقسيمات كي راني دايرتها في التقسيم تاع الميزانيه 1,200,000. راني مفهمتكم كيفاش راني دايرتها في المشتريات الشهريه اللي انا مخصصه 150. شريت كما راكم تشوفوا وحده ايزيس، وحده غريزيل. هذه غريزيل انا شريتها 5000 5 يورو، ونزيدها غريزيل اللي نشروه غالي تشد لي غايه كاع الشهر. تعرفوا كلشي فحفح وشباب. وشيت وحده صابون وحده اكل للقش والايزي والغريز جافيل كان عندي 5 يطرو تشد لي غايه، على ذاك ما شريتش. المهم هذيك هي كانت مشترياتي تاع المواد التنظيف. شوفوا شيرات بغيت نشارككم هاد لاستيس. شوفوا هاد الطاوه نحرقلت لي فيها الحليب وحلو كي نقول فيه السكر شغل كي نحرقت لي ما بغاتش تنحك. ايماله روحت انايا جربت هذه التجربه، شدتها وقلت نجربها نسييها. شوفوا شا درت، عيت نحك فيها والله ما بغات تنحك. درت ماء يغلي فيها ومن بعد درت مغرف بيكربونات، مغرف كبيره شيرت بيكربونات وخليتها تغلي فيها هكاك 2 دقائق. ومن بعد روحت قلعتها من الغاز كي غلات هكاك 2 دقائق، قلعتها من الغاز وخليتها غير شويه فترت صاي شيرت كما كنت تشوفوا. ومن بعد فرغت هذاك الماء ودرت ايزيس الاخر سائل الاواني غسيل الاواني وغسلتها كما هكا بالحبيله مكشوغ. ماشي غير حبيله تحديد اللي عندها الحبيله هذيك الحرشه تعرفوا تحكي بالخف ينحك وصح فيها تحكي ماشي ما تحكيش بصح شي لا يطير. ماشي انا ما عييت نحك فيها ما بغاش تغسل لي. كي درت لها هاد الاسيس شريت شوفوا ما شاء الله هاي لوينه الريزلت راهي قدامكم ما شاء الله. تنقت لي علامه شيرات كما راكم تشوفوا ما شاء الله. والله العظيم يا شيرات لا اسي شابه. بغيت نشارككم هذه الفكره بالك كاش وحده هكاك بغات تسييها وما شاء الله والله الا خرجت النتيجه مليحه. زعما ما فيها شويه تعب بصح ماشي تعذب. المهم تتنقى لك. انا كانت غايضتني والله العظيم صغيره وشابه تعجبني الطاوات انحرقت لي وقلت كي دارت بغيت نقيسها. بعد قلت والله غير نجرب هذه التجربه ونشارك بها خواتاتي. ان شاء الله تعجبكم، يعجبكم هذا الفيديو تعجبكم هذه الفكره وكاش حاجه نسيها غادي نبارطاجيها معكم شيرات. تهلاو لي في رواحكم وما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل شيء جديد. تهلاو لي في رواحكم وبالسلامه وفي فيديو قادم ان شاء الله.